زوجة عايشة في بيتها بسلام وأمان مع زوجها ومع أطفالها وأمورهم ما شاء الله عليها تمام. فيما بعد صارت تختلق المشاكل مع زوجها. زوجها إنسان متزن وبشغله وفي بيته، يعني ما عنده مشاكل كزوج. هذا من خلال اطلاعنا على الواقع حياته. تمام الأمور. المرأة شوي عندها يعني حركات، فأرادت أن تخلص من زوجها في قضية مخدرات وتضع خلينا نحكي شيء بتذله فيه، انها بتضل بتقول له انت ابو المخدرات، انت كذا وانت كذا، حتى انها بتنفذ ما يحلو لها. تخيل يعني الوين. اتفقت مع شخص قريب لها ذات صلة يعني قربة معها له على موضوع التعاطي. فقالت له هيك قالها بسيط الحل عندي. اعطاها قطعة حشيش، قالها حطيها في جاكيت في خزانته وانا ببلغ. فهذا الشخص قام بالتبليغ انه في شخص بتعاطى المخدرات وبنكل بزوجته والى اخره، والمرأة مسكينة. ومن هالحكي هذا يعني يستعطف الشباب يعني جمعوا معلومات عن الشخص نفسه، يعني المعلومات البداية الأولية. نعم. انه الانسان هذا ما عنده اي مشكلة مخدرات او تعاطي ولكن مع ذلك اتجهوا الى منزله. اثناء وجودهم في البيت وهم يفتشوا، الشخص هذاك بتواصل معهم. صار اشي كذا، بيقولوا مش لاقين اشي. هم الشباب كانوا لاقين قطعة الحشيش، ضبطوها في جيب جاكيته اللي داخل خزانته في غرفة نومه. فبيقولوا لا ما لقيناها وكذا. فبيقولهم دوروا كويس هون وهون، دوروا بالجاكيت كذا. يعني صار يعطيهم انه هي محطوطة في جاكيت. هذا كان اول مؤشر انه في شيء كيدي بالموضوع. المهم الصدمة الاولى دائما مهمة لضابط المخدرات لما يضبط قضية زي هيك، خاصة القضايا الكيدية. الزلمة كان يعني ذهل وصدم لما اخرجوا قطعة الحشيش من جيب الجاكيت اللي معلقة في خزانته وبيته. فالزلمة يعني وقف مصدوم، يعني بيقول لك شو هذا؟ مش إلي. قال له طبعا هاي غرفة نومك وهاي خزانتك وهاي جاكيتك. إذا مش إلك بدها تكون لناس بالبيت، يعني بمعنى آخر إنه هاي قد تكون لزوجتك. مغلش ولا أنتوا الاثنين. فالرجل عنده مروءة وعنده كرامة وعنده يعني زلمة حر. قالهم إلي لما صارت إنه الأمور بدها تتوسع، إذا مش إلك لزوجتك لأحد من البيت، بيقول لك شو مكان، لا إلي. فقال هاي إلي. أخذوه على التحقيق معهم. الضابط كان عنده يعني حدث إنه في إشي مو صح بالموضوع. فهو بيحقق معه في المكتب وبيحكي معه، بيقول له بصراحة منين جبتها ومنين كذا، وإلك وإن زمان إلك علو زمان بتتعاطى زمان كذا. قال والله يا سيدي بدك صيح، انتوا هين أنا موجود هون بوقع لك وشو ما بدكم أنا جاهز، ولكن قسما بالله إنه هاي مش إلي ولا بعرف عنها شيء، ولكن أنا حماية لزوجتي وحماية لأسرتي. ما هي بيتي أنا وبيتي يعني أنا مسؤول عن بيتي، يعني شو مكان أنا اللي مسؤول عن هذا فمباشرة الضابط حط نقطة وسطر جديد، حول الموضوع، توسع بالتحقيق، كشف الشخص، جابوا اللي اتصل على رقم تلفونه، كشف طبعا العلاقة بين ايوه، جابوا وقال له ترى كل اشي واضح عندنا وكل اشي احنا عرفناه، وهذا الشخص لا له علاقة بالمخدرات، واخذنا له عينة وعينته نظيفة ولا تحتوي على اي مادة مخدرة. المهم تم الاعتراف من هذا الشخص، تم احضار المرأة زوجة الرجل، اعترفت بالقضية. هنا النتيجة اللي أنا بدي أوصلها للناس اللي بتكون قلوبهم مليئة بالحقد والكراهية، اللي بتأثر بعدين وبتأدي إلى أنه بيروح بده يحط مخدرات أو أي مادة ممنوعة للشخص حتى يزجه بالسجن. هنا زبدة الحديث، أنه الزوجة وهذا الشخص إلى السجن، قضية كيدية، وهذه تعتبر جناية بالقانون وليست جناية. وليست جنحة، جناية، وحكمها قد يصل من سنة وأكثر.